نحوس والشيري قواسية، عمري قمت روحي لامباصية. وسلمك لواني يا عمري ولا بلا سلم زرقي عدواني يا عمري والمعنى صعيبة. وي الخوت، حنا وصلنا دابا للسوق ديال دبدو اللي ها هو السوق كما كتشوفوا، ها هو واخا كيبان لكم صغير ولكن هاود غادي نمشيو معاه ونسولوا على الثمن ونشوفوا ما احسن، واش دبدو ولا كرسيف ولا توريت ولا وجده، لان مشينا كاع الاسواق وبقى دبدو حنا جينا له. وبقاو معنا باش تشوفوا الاثمنه، ولكن قبل هذا الشيء عطونا j'aime. علاش؟ لان الفيديو كيجيب بزاف les vues وما كيجيبش les j'aime بزاف. عطينا j'aime، تكي على j'aime ما تخسر والو، وتبع معايا الفيديو. السلام عليكم، شحال هذا الخير؟ السلام. شحال يقول فيهم؟ سيدي حنا مفردين 250. 250 فرنك الواحد؟ لا مفردين شي حاجة. فين كابرين في الظهره ولا؟ قاعد فوق واحد فوق. مليح، الله يسخر. كلهم سنين الحليب؟ واه. الله يسخر. الوالدين اسيدي الله ينوركم. تحياتي. شريف السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سمو عطينا شي معلومات على هذا السوق ديال دبدو. اخويا السوق نتاع دبدو حنا هاد الليلة عاد جينا من برا، والليلة عاد دخلنا لهنا وفردنا واحد شي حاجة 250، والشيء الاخر مازال حنا عاد بصح حنا غير كنفولوا هنايا وكنزيدوا التوريد باش ديك اليومين ولا 3 ايام وكنسلكوا تما الدعوة ونمشي. الله يسخر. واه اللهم امين يا رب العالمين. تحياتي. الله يرحم. السلام عليكم. السلام عليكم شريف، شحال هذا الخير؟ له الثمن ديالو. هذا شحال تباع؟ هذا يبان لي مبيوع. ها؟ الدرجة هذيك داها مولاها 125. 125 1250 درهم. هذا شريف شحال؟ 1450 درهم. فين كابرين البلاصة، الظهره ولا؟ الله يسخر. انا بغيت تزيدها لي، انا بغيت تزيدها لي. السلام عليكم. شحال سواو هادو؟ هادو 60. 60000. 600 درهم. فين كابرين البلاصة؟ القصبة. القصبة هنا في دبدو. وي شريف السلام عليكم. سلام. عطينا شوية معلومات على هذا السوق ديال دبدو. خويا السوق هاك وهاك، يعني ما بيش ماشي عيان وماشي مليح. ماشي عيان ماشي مزيان تبارك الله، مليح خير موالو الحمد لله تبارك الله خير. منين انت، زاوي ولا؟ زاوي. مليح الله يسخر. تحياتي. الوالدة تبارك الله عليك. السلام عليكم. الله يربح في هذه نديها اخويا. ها؟ الله يربح. لا لا. شحال ساوينا الشيء؟ 65. 650 درهم. فين كابرين البلاصة؟ ايه. هنا في دبدو. الله يسخر. هادو فاسرة مازال لا شيء. الله يربح في هذه نديها صح. لا لا. السلام عليكم. شحال ساوي هذا الخير؟ لا والو اليوم. شريف شحال ساوي؟ 70 هذه وهذه؟ الله يسخر. فين كابرين البلاصة؟ البلاصة فين كابرين؟ هنا في دبدو. غير في الجبل هنا. وهادو شحال؟ ها؟ تكلم مع السيد، تكلم. تكلم مع السيد. شحال هادو؟ هذا سيدي عطاونا 95 في هاد الجوج هادو. 950 درهم. هادي راه ما عطاوناش. كابره غير هنا في دبدو. في دبدو. صافي العلف غير النخاله والشعير. تحياتي. هاكا. شريف شحال هذا؟ 140 حبيب. 1400 درهم. 1400 درهم. السلام عليكم. شحال ساويين هذا الشريف؟ 89. وحده ساويه 95. شوف نعم. عطينا معلومات على السوق، قلنا السوق كي راه داير اليوم. السوق الخير موجود. نهضر ولا؟ واه. السوق الخير موجود ولا الثمن مناسب كما توريد. واه. والناس راه فيه تشري، وجا السوق دخل الحاجة مزيانه، والله يعملنا نعيدوا على خاطرنا ان شاء الله حنا إن شاء الله. والمسلمين. الله يحضر شي بركة. امين. والسلام عليكم ورحمة الله. تحياتي، كنشكروك اسيدي. ها؟ صور شوية، صور شوية، صور. يلا هضرنا وانت شوية. اخي الهضرة منه كتلعب. كتلعب الهضرة. تحياتي. السلام عليكم. شحال هاد الخير؟ كلهم راهم عاطين فيها. بحال هادي شحال؟ 140. 1400 درهم. فين كابره الظهره ولا؟ صاحبي اللي ما هي. وهادو شحال؟ 80000. مالياش. السلام عليكم. شحال هاد الخير؟ غير 130. 1300 درهم. في البلاصة فين كابرين؟ كابرين هنا. في دبدو ولا في الظهره؟ القصبة الفوق. القصبة. الظهر هذوك الحوليات. لا ماشي شوتي فيها. السلام عليكم. شحال هاد الخير؟ 170. شحال السن ديالهم؟ نياس هذا باش تفهمت جوج كسبات عندنا غير جوج. تحياتي. واه. تعرف السن ما هو. جوج كبار ستنية أربعة كبار رباعية. هو اللي كان مسكت بها رباعية. تحياتي. شفتهم هذه. هذا راه مشى للدار هذا. السلام عليكم. شحال هاد الخير؟ خويا راه مساوي 171 و500. 171000 1710 درهم. فين كابرين البلاصة الظهره ولا؟ هنا دبدو. مليح الله يسخر. شحال هذا شريف؟ مازال الله. شحال السن ديالهم؟ خويا راه ما خبارش. رباعيات يمكن. الله يسخر. السلام عليكم. شحال هاد الخير؟ 185. البلاصة فين كابر؟ هنا في دبدو. مليح. وهاد الاتروس شحال اش؟ هذا خويا راه في 100. 100000. والحولي اللي حداه؟ 220. الله يسخر. السلام عليكم. شحال هاد الخير؟ 336. بيج ياك؟ تبارك الله عليك. تهضرنا شوية على السوق. اخويا انا ما عندي. شحال عطاو فيه شحال؟ 335. مليح الله يسخر. السلام عليكم. شحال سوا هاد الشيء؟ ما عطاونيش. تنخرف والو؟ 125. الله يسخر. سيمو سيمو راك هنا. شحال سوا؟ اخويا شحال سوا؟ هذا سوا 80. لا الله يسخر. 800 درهم. السي يوسف ها هو تبارك الله عليك راك مزيان. ماشي مريقل الصراحة مريقله ماشي مزيان. هضرنا شوية على السوق السي يوسف. السوق انت تشوف السوق على عينك. ها؟ انت تشوف السوق على عينك مزيان. ها؟ السوق راه ما تما عيان يعني خص توريرت وصافي. باغي توريرت وصافي. الله يحفظ السلامة وصافي. الناس غير غتسلك وصافي. شحال سواولك بعدا؟ 90000. 900 درهم. السلام عليكم. شحال ساوي هذا الخير؟ اخي كلها وثمن. هذا تباع 180. هذا تباع 180 1800 درهم. وهذا؟ هذا تباع 220. 220. هذا راه ساوي 160. 160. مليح الله يسخر. وين الخوت قبيلة ملي كنا راجعين من دبدو يلا خرجنا من دبدو بواحد 5 كيلومتر هكاك ولا وقفونا ال gendarmes ونزلونا انا واحد السيد من الطوموبيل. حنا ما كناش دايرين الكمامات داكشي علاش نزلونا. نزلنا واحد الجدارمي ودانا عند الشاف ديالو. داك الشاف ديالو غير شافني قال الطالبي الصحفي ديالنا شحال راك واصل من abonnés. انا بقيت حاير قلت هذا السيد كيفاش دار عرفني. من بعد اكتشفت بانه كان كيعرفني قديم في دبدو. قالنا صافي بقى يضحك وقالنا صافي سيروا يلا الله يعاونكم.